شو مسكين باغي يرجع غير للبلاصه ديالو، ما قادرش حيت باقي ما كيشوف ما والو. شوف هذا مسكين، ها هو كاع الفم ديالو عامر غير بالرمل. يلاه بغيت نتكا وكنسمع الزقا ديال الكليبات الصغار حدا الدار. شوف معايا شنو لقيت هنايا. شوف شوف شوف، ها انتم، هذا هما خارجين هنايا في الشمس، او واحد اخر هنايا ملاوح. ولكن المشكلة الكبيرة فين هي؟ هي امهم جالسة كترضع في الوليدات هنايا وسامحه في هادو هنايا على برا، هما هنايا ثلاثه. شو مسكين باغي يرجع غير للبلاصه ديالو، ما قادرش حيت باقي ما كيشوف ما والو. المهم هذيك اللي دابا راه اول مرة غادي تولد عندنا. شوفوا معايا بعدا غير فين جات وولدات. البلاصة راها مشمشه، فوق منا غير السلك. نحاولوا بعدا نشدوا ليها الوليدات ديالها، نحطوهم ليها. يعني مولانا بعدا غير ما تجيش تنوض تعضنا. انا شوف شوف هذا مسكين، ها هو كاع الفم ديالو عامر غير بالرمل. ها بعدا راه تكير، نحطو ليها حداها غير باش ما تعضناش. خار بانت ليا ما كتعضش هادي، بانت ليا دريويشه. ها هو باقي هذاك تما حتى هو نجيبو ونحطو عدا، ومازال واحد اخر في الجهة الاخرى ليها. هذا اللي بان لي كيغوت بزاف، اما الاخر بان لي جابد عليها بشي ناس. انا هذا عاوتاني حتى هو الفم ديالو مسكين عامر بالرمله والنيف ديالو. نحاولوا نقيو ليه واحد شوية هادشي. وهاد الزبونه هادي نتيوا، شوف سبحان الله العظيم كيفاش يكونوا دايرين في الصغر ديالهم. شوفوا معايا الضفيره تاع لافام ولا الوليد الثاني ديالها حتى هو. هذا هو الولد الاولاني، شفتوه؟ ها هو راه باقي ما دخلش مزيان، نحطو لها قدامها. هاد السقيه هذا اللي بان ليا ناعس ما مسواقش العالم، ما كيغوت ما والو، مجبد هنايا في الظل ومرتاح مع راساتو. عطيو ليه حتى هو النيف ديالو ونمشيو نديو وحده امو. كما قلت لكم هذا راه ذكر كي زويون سبحان الله العظيم. شوف واش نجي حاط لها الوليدات ديالها، تبقى تشوف فيه واحد الشوفاش. ما يمكنش والله ما يمكن. نحاول نغطي عليها دابا بشي حاجة على وديت الشمس، حيت بصراحة الا بقاو بحال هكا راه ما غاديش يطولوا، وبالخصوص هاد الايامات راه كاين الزمت. A few moments later. La famille، جريت داك السلك حيدته من هنايا ودرت لهم هاد الطريقة بحال هكا، وخليت لهم هادشي بحال هكا منفس. المهم بحال هكا راه باين ليا منفسين على اللي كانوا في الاول، وحتى الدار مضلين. ديبانيت ليهم داكشي بزربه حيت تبارك الله الشمس راه قاصحة. المهم بحال هكا راه بانت لي احسن من اللي كانوا في الاول. هما دابا راه باقيين كيغوتوا. ان شاء الله راه غير غادي تجي عندهم امهم تردعهم غادي يسكتوا. كاينين ستة ديال الوليدات، كاينين جوج ديال النتواج وربعه ديال الذكورات تبارك الله. شوفوا اللوينات تبارك الله كيفاش راهم دايرين، ما تردوش البال بعدا هاد اللقاط هنايا نساوه بحال ما شفتوش. ما نزيدوش نبرصاهم ونخليهم يرتاحوا واحد شوية.